الشارع الحمراء. من شارع الحمراء، الله وكيلك. يعني مو الصفرة. لا، حجي. انت من شارع الحمراء من لبنان. هذا راح يكفيني اسبوع كامل. امي بعد ما تطبخ بالليل. شو تريدين يمه؟ بعد ابنك حيدر خطيه جاب لك من ابو جوزيف عايشه مال اسبوع. Day احلى صوت بحياتي. خليني ذوقك هالبرجر المميزة فيها نحن، اسمها هيدي بايدي بايدي. معك جوزيف، الشيف جوزيف، ابنه لابو جوزيف، جوزيف بحد ذاته. انت جوزيف؟ جوزيف. ابن ابو جوزيف. 100%. حياك الله. حبيبي، احنا وكيل جايين من لبنان، جايبين معنا الاكل اللبناني على العراق، تجربه لبنانية من بيروت اصلا لبغداد. حيدر. ها حبيبي. بس دوق لي هاي، دوق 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 بايدي. تبولة لبنانية حصرا. روح دوق دوق دوق، روح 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 يابا يابا، روح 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 روح، فيها الشفا.